الفول وجمال الفول. شايفين يا جماعه طبق الفول؟ احلى طبق فول بالخلطه والفلفل الالوان، تحفه كده زي ما انتم شايفين. بجد على راي صباح بقى كانت بتقول ايه، ويسيب الاكل كله ويمسك طبق الفول ولقمه تجر لقمه يشبع ويقوم على طول. عشان عنده حق، احلى فول بجد. ممكن ينفع في الفطار، ينفع في السحور. الخلطه كده متحبشه وجميله. تعالوا نشوف مع بعض بقى طريقتها. تعالوا نشوف هنعملها ازاي. اول حاجه بقى هنعملها، هنجيب طاسه حلوه كده ونحط فيها شويه زيت، وبعدين معلقه كده من الثوم المفروم. ما نكترش طبعا بقى عشان ايه ما يحماش علينا كده، حاجه كده قليله كده خالص زي ما انتم شايفين كده. نقلب كده تقليبه وننزل بقى بالفلفل، فلفل اخضر وفلفل احمر، فلفلايه فلفلايه خضراء ونص فلفلايه حمراء كده، ونقلب. ريحه بقى مش ممكن، مش قادره اوصف لكم حلوه ازاي. الثوم مع الفلفل بيبقى ريحته بيعملوا ميكس فظيع كده. مش عايزاهم يتبالوا قوي، عايزاهم برده يعني محتفظين بشخصيتهم كده شويه. هنجيب بقى شويه عصير طماطم كده او صلصه وننزل بيها، او ممكن طماطم فريش برده هتبقى حلوه جدا. ونقلب بقى، نسيبهم بقى كده ايه ياخدوا ويدوا مع بعض. بس نتبلهم الاول بقى بشويه ملح. عايزه اقول لكم فول تحفه بجد، لو جربتوه مش هتبطلوا تعملوه، يعني مش هتعملوا فول غير كده. معلقه من الكمون ونقلب ونسيبهم بقى كده ياخدوا ويدوا مع بعض كده شويه. غليوا بقى شويه مع بعض كده، نبتدي ننزل بقى بشويه من الفول. الفول ده احنا عاملينه في البيت، هعرفكم بعد كده اعمل لكم حلقه. لو انتوا عايزين اعمل لكم حلقه للفول قولوا لي في الكومنتات، وانا اعمل لكم حلقه مخصوص للفول ازاي نعمله وازاي نسويه من الاول للاخر. تمام. هننزل بقى بالفول كده ونقلبه كده تقليبه ونسيبه كده يغلي معاه غلوتين حلوين. طبعا بقى مش قادره اوصف لكم بقى حاجه كده من البيت كده، كله كده في البيت، الريحه والطعم يعني والنظافه مش قادره اوصف لكم بقى. انتوا بقى ايه شوفوا، شايفين؟ نديله كده تقليبه ونسيبه يغلي غلوتين. شايفين بقى لونه؟ شايفين؟ احلى طاسه فول يا جماعه ممكن تعملوها. تعالوا بقى نغرفه. يا سيدي يا سيدي على الجمال، يا سيدي على الجمال. والله ما فيش احلى من الفول. والله ينفع فطار، ينفع سحور، يعني بصوا حاجه كده راح في حته تانية خالص. ما بقاش بقى الفول التقليدي اللي احنا بناكله بالشكل ده. نظبطه بقى كده بقدونس كده في النص. بصوا بقى المنظر يا جماعه حلو جدا بجد. جربوه بالطريقه دي مش هتبطلوا بجد تعملوه غير كده. كل سنه وانتم طيبين ورمضان كريم. شكرا ليكم، سلام عليكم.